ل activity مع سارة. استني، هيك فجأة؟ اي. والله فكرتك جايبتيني عشان تورجيني هدية جاي. No، اليوم بدنا نعمل soap، صابون. امتى اليوم؟ هلا. انا بتذكر قبل ال story قلت لك I made you. فكرت حتفتح الهدية وناكل. قررت اطبخ لك اليوم صابون. يا سلام. جاهز. بس update اني انا صايرة coffee girl. ما ننسى انه انا جوعان، بس يعني بالفترة هاي اللي عم نصور فيها ما ننسى انه انا جوعان. طيب طيب. So جبت box فيه اشياء يعمل فيه صابون، فانا بصراحة ما بعرف اي شيء بالموضوع. في عندنا هون ورود مجففة، لافندر مجفف، هذا شو؟ ملون اكل. صح، food. صح، ملون. Okay، عندنا هون قوالب الصابون، شوف القوالب. والله بدي اوزي على القوالب. هاي تلطيشة؟ لا. انه انا اعمل لك اوزي؟ اوه، هاي بياكل فيها شو؟ اوزي. لا. شو؟ رز. Okay. شوف كل التلميحات عشان الاكل. هدول روايح، عندك هون نعنع، لافندر. شاي. هون osmanthus، ما بعرف مين osmanthus، بس في osmanthus وفي rose. وعندنا هون ال base تبع الصابون ليك. وهي كيف بدوب؟ مشان انه نعمل، يمكن ندوبها. هاي مشان اذا كيف؟ بدنا نهدي. هلا بنشوف. ولا تاكل banana قدامي، استغفر الله. انه هلا وراي يعني فيني شمها. يا جماعة ما بحب ريحة ال banana وعن حمل زيادة. وفي هون soap base تاني، بس واحد شفاف وواحد مو شفاف. Anyways، حنرجع هدول الاكياس عشان اذا بدنا نهدي حدا، ونشوف الطريقة اللي لازم نعمل فيها الصابون. فحجهز كل شيء ونعمل صابون. هاي الكاسة مش بيوم من الايام كانت شمعة؟ لا. قولوا والله. لا، هاي الكاسة اللي اجت، لا بس ما كان ما كانت عندنا شمعة؟ والله كان عندنا شمعة منا، بس هي اللي بتجي معها ال straw، تذكرتها؟ ال straw. يعني انه شو كمشتني يعني؟ طب لو كانت شمعة بقول لك انه كانت شمعة. معقول. يا الله. Okay نبلش. اكتشفت شو هاد. شمع. هذا صابون. Okay، واحد شفاف واحد مو شفاف. شو حاب نعمل اليوم؟ نعمل صابون شفاف؟ ايه، اذا بدنا نحط اشياء جواته كيف بده يكون مش شفاف؟ ها؟ لا، انا بدي الابيض. كيف يعني؟ بدي الابيض هذا. لا، خليه شفاف. انت مش سالتيني؟ لا لا، عم تقترحي عني. اذا انت سالتيني صح، اعطيتيني هاي او هاي، قلت لك هاي، ليه اخترتي هاي؟ طب شو هاي؟ Okay. شايفين شايفين؟ عن جد بحس ساره مسيطرة اوقات. ساره بتتحكم فيني. لا مو هيك. مش يا مهم. الله، ثواني، في ريحة. اوه، ايش اخذناهم بالبيت؟ Okay. لا، فيهم. So هلا بدنا نقطعهم. انا. Okay، انت، انا وياك. انا. انا وياك. انا. هون. Okay. قطع، yeah. Okay. So هلا بدنا نقطعهم هيك مكعبات. مكعبات، okay. Okay، بس مشان يدوبوا اسرع. أوف. الرخام. الله يستر. Okay. تمام. اذا بدك عادي. انت بس بدك تلعب صح؟ لا، بورجيك انه انا سريع. أوريني. شفتي شفتي؟ ايه، هلا حطهم كلهم هون. So هذا بينحط بالمايكروويف، بس انا قلت ممكن نحن ندوبه بطريقة ثانية. Babe، يا الله. امسكيها امسكي، صح. وين بدك تدوبيها؟ so هي في طريقتين، يا بتنحط، هي مكتوب هون لك، يا بتنحط مايكرويف يا فينا نحطها على مي مغليه. طب انت ليه اخترتي مي مغليه؟ انه مشان يشوفوا معنا. غلاظه صح؟ غلاظه بصراحة ايه. يعني هيك فلسفة. طب عبي مي كمان عشان ما ليه نعبي؟ هاي حتبرد لانها حتبرد هلا؟ ايه. عم بتدوب. انا برايي نحطها بالمايكرويف. انا برايي جيبي مي كمان سخنة. انا باخذ وقت لتغلي. babe يعني حتذوب شو؟ مي سخنة. ماشي حاضر. بسرعة. حاضر. يلا. اسمي من اسمك يا اسماء، مش بس صدقت اقسم بالله. شو عم نعمل نحن؟ عم نعمل صابون. فوق ما عم نعمل فعاليات بالبيت، عم وفر عليك صابون. انا كل فكرة عم نعمل شمعة. عم نعمل صابون، soap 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 making. اقسم بالله كل فكري انه انت عم تقولي صابون وانا كل فكري شمعة، بقول وين الخيطة؟ خيطة؟ وين الخيطة؟ دابت؟ نرجع لكم ان شاء الله بعد 3 ايام بس لحتى تذوب. انا برايي نحطها بالمايكرويف والله صدقني. ايه. رح نحطها بال microwave. okay دابت. عم تغلي كمان. okay هلا يا غيث. يا babe انت not okay. هلا add the pigment and pearlescent powder and okay okay. so هون عندنا بودرة اذا بدنا نعملها glitter والالوان. شو بدك نختار؟ اي لون؟ ورجيني شو الالوان. so عندنا purple، yellow. انا yellow. ايه انا وياك مع بعض. انا وانت وحده؟ لا مو وحده، صح مختلفة. ايه okay لكن انا اي شكل بدك؟ حاخذ هاي الي. ما تحطيها هون direct؟ no بدي نمكس اول. صح. طب وين صينيتي؟ ليك يا حبيبي. هاي تبعيتي؟ حبيبي شو بك ما عم تركز؟ هاي تبعيتي ولا تبعيتك؟ هاي تبعي خلص خذ هاي. طب وين تبعيتي؟ هون؟ هون. هاي تبعيتي؟ يعني حط هون direct ما بيخرب؟ ايه ايه ما بيخرب. okay انا رح اعمل ازرق. كم نقطة؟ ما بعرف حسب انت اللون اللي بدك اياه. so انا حبلش اول شيء بنقطتين، وحدة، ثنتين، ثلاثة، واو 4، 5، 6، 7، 8، 9، 11، خلص تصطفل. okay نقطتين كافيين. شوفوا انا كمان بطلت صفرا صارت orange. خلصت نص العلبة. نقطة من السوق يعني؟ قصدي انه يعني. okay هاي حركناها. okay. اجواء. okay نشيل هاي. هلا الاشكال. شو بدك تختار؟ انا يمكن انا هاي. okay حاعمل غيرها. سبقتك. حاعمل هاي. okay so بس بنجيبهم. لا لا wait، اذا بدك تضيف اشياء. اوه ايه طبعا. أعطيني. هاي لافندر، بس انا كمان عجبتني ال blue. بدنا نضيف كمان اللون. الريحة، الريحة. الريحة اهم شيء. الريحة، الريحة. اعطيني شو وين so عندنا هون لافندر، اجيني. هاي شو شمة، ما بعرف هاي شو. هاي لافندر. ما لها ريحة هاي. wow okay هاي لافندر. هاي mint، نعنع، ما اعتقد بدي نعنع. هاي حلوة كمان. شو هاي؟ ريحتها شو؟ ما بعرف بس حلوة. النعنع كثير قوية، ليك كأنه علكة. اوف. لا. هاي كثير حلوة، osmanthus. هاي حلوة، هاي حلوة. انت لافندر وانا شو اسمه. ماشي، انا عم سايرك ها، مع انه عجبتني هدي. خلي. لا ال rose. والله انا ما بتفرق. قول والله. okay so ححط. حط كمان ما نكتر. خلص بكفي بكفي. شم. شممتها لهون اللافندر انا من كثر ما انت حطيت. غرقتها، انا سبحت. غرقتها. okay هلا صار الوقت انه نحط الورود، بتحطها بالصينية تصطفل. عم بتذاكر مين انت يعني؟ ما عم بفهم. هات هات. بس تعجبك الحركة اللي انا عملتها وبتصير بدك تعملي مثلي. حلك ما هفي. أعطيني حتى. خلص. okay يلا. هلا بنصبها. هي تقول معيرتها على القد. ليش طافوا لفوق؟ okay. okay. إيه طلع معك صابونتين. بيطلعوا ثلاثة كمان إذا بدك. قول والله. okay تمام. لا ما حيكفي، بس ما حيكفي. okay. وهاي عنا يي سخن. سخن. اوي سخن. ايه اتركيهم اتركيهم، شو بدك تعملي؟ بس بدي احركهم لهون. okay. هلا بدنا نتركهم. انا لازم اقرا قبل ما انا بس جيب activity، لازم اقرا قد ايه بتاخذ وقت، لانه قد إيه الكل طلع؟ بيكون ناطر نتيجة بعد 12 ساعة. بس اذا حطيناها بالفريزر شو بيمشي الحال، صح؟ هنا كاتبين بالبراد. لا. Pour the liquid soap into the mold and sprinkle some petals. Cool for more than 12 hours before demolding. بيزبط. بلكي مش لازم شو بالفريزر. بده يصير يعني؟ ما بعرف، بلكي مش لازم. لا بحس عادي. على كيفك. والله بحس عادي. طيب okay بنجرب. okay رح نحطهم بالفريزر، بعدين نفرجيكم نتيجة الصابون ونجرب الصابون. ايوه okay. okay؟ okay done. ماشي. يلا. كيف ال activity قدرت تقيمها؟ والله جميل، اذا في بعد غدا نار يعني. ما جا بالي اطبخ. عادي مش لازم، ممكن دجاج. خلص ماشي. ممكن مش دجاج، تعال نحط نقطتين من هون وهون. غيث خلص. استني استني والله والله. لا، لا، ما وانا بدي من نقطتين من عندك. والله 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 حلوة. شوفي شوفي والله انه حتطلع فنانة. شوفي شوفي، بعدين حتقولي لي كيف عملت، حقول لك ما حقول لك. حبيت. خلص بكفي مشان ما يصير تخبيص. بالعكس شو تخبيص، هاي فن اسمه على فكرة. خلصت؟ ايه. okay شكرا. حنحطهم بالبراد ونفرجيكم النتيجة. كمان بهاي، طب at least اعملها بوحدة كنت. حاج تاخذ لي من دوقي. صابونة. دوقي.